ثم دخل بيب مركز النادي ودخل المؤتمر الصحفي عشان يقول أشهر خطاب في تاريخ النادي: لا أعدكم بالبطولات ولكن أعدكم بفريق تفخروا به. الحال طبعا ما استقرش مع الهولندي ريكارد زي ما قلنا الجزء اللي فات، ولكن دلوقتي الوضع اختلف تماما. تم تعيين المدرب الشاب بيب جوارديولا مدرب للفريق الأول في برشلونة. اما بالنسبة للجماهير فانقسموا اتنين، في اللي مؤيد وفي اللي متحمس لتجربة جديدة، ولكن الشريحة الأكبر من الجمهور كانت معارضة جدا إن مدرب شاب يدرب الفريق الكتالوني. ومع الأيام الأولى لجوارديولا في برشلونة التعاقدات اللي كان طالبها جوارديولا بدأت توصل: داني ألفيش، بيكيه، سيلوكيتا، ألكسندر هيليك، كلها دماء جديدة للفريق. ثم تفاجئ العالم بتخلي بيب جوارديولا عن رونالدينيو وديكو. النظام اتغير تماما عن ريكارد. وقبل السفر للموسم التحضيري جوارديولا بدأ ببناء القواعد اللي النادي هيمشي عليها. بيب عايز يوصل رسالة واضحة إن قيادة الفريق هتكون من أبناء الفريق، يعني بالبلدي كده ولاد النادي. الكابتن هيكون كارلوس بيول، ونائب الكابتن هيكون تشافي هرنانديز، ثم الحارس فيكتور فالديز، ثم طبعا واخيرا اندريس انيستا. بعدها بيب صعد بيدرو وبوسكيتس للفريق الاول، وده اللي خلى لعيبه الاكاديميه عندهم امل كبير ان هم ممكن يوصلوا للفريق الاول. لقد حان أول موعد لمباراة بيب الأولى، وهي أمام نادي نومانسيا خارج الأرض. انتهت المباراة بخسارة برشلونة 1-0، لكن إحصائيات المباراة بتقول غير كده. برشلونة شاط 20 كورة على المرمى ولا واحدة منهم جت. بينما حصل نومانسيا على 3 تسديدات منهم واحدة بس اللي دخلت، وهي طبعا هدف المباراة الوحيد. لسوء حظ بيب ان بعد المباراة كانت اللعيبة هتروح المنتخبات عشان فترة التوقف الدولي اللي استمرت اسبوعين، فكانت اصعب 15 يوم في عهد بيب. بدأ الشك يدخل لجوارديولا بعد المباراة دي انه غير مستعد للنقلة دي، وبعدها رجعت اللعيبه من التوقف الدولي وبدات التدريبات وبكثافه. بعد احد التدريبات قبل المباراه الثانيه اللي انتهت بالتعادل امام راسنج سانتاندير، قرر جوارديولا عمل بعض التغييرات في التشكيل، وهي اشراك بوسكيتس مكان يايا توريه وبيدرو مكان هنري المصاب. والمشكله ما كانتش هنا، المشكله ان الفريق فعلا بدا يطبق اللي جوارديولا عايزه، ولكن النتيجه ما اتحسنتش. لكن كرويف طمنه وقال له النتائج هتيجي مع الوقت بس استمر. ولكن حصل حاجه بيقول عنها بيب ان هي اهم حاجه حصلت له في مسيرته. بعد احد التدريبات قبل المباراه الثالثه امام سبورتنج خيخون، بعد نهايه التدريب راحت اللعيبه لغرفه خلع الملابس عشان يستعدوا للرحيل، وجوارديولا دخل مكتبه عشان يبدا عمليه البحث الطويل عن منافسه الجديد. سمع بيب دقات باب مكتبه وراح فتح الباب، وكان انيستا، وقال له جمله غيرت مسار التعامل مع اللعيبه. انيستا قال له بالبلدي كده: ما تقلقش كلنا معاك حتى الموت. قبل المباراه وفي الطريق للملعب التقى جوارديولا مع مدرب سبورتنج خيخون اللي وقتها سمع ان بيب عايز يعمل تغييرات في التشكيل. مدرب خيخون راح له وقال له التزم بمعتقداتك، لو انت شايف ان بوسكيتس افضل ليك اعمل كده، خليك شجاع وما تخافش من كلام الناس. وبالفعل بوسكيتس كان اساسي في الماتش ده، وبالفعل اكتسح برشلونة ب6-1، وكانت المباراة بمثابة صحوة للفريق، وكانت انطلاقة بارسا بيب الدريم تيم اللي غير معتقدات اللعبة كلها. وبعد سلسلة كبيرة ومتواصلة من الفوز والتألق لبرشلونة في نظامه وثوبه الجديد، وبالرغم من فوز برشلونة على الريال في كلاسيكو الذهاب في الكامب نو 2-0، إلا إن الفوز في كلاسيكو العودة في البرنابيو يعني رقميا العودة كأبطال للليجا. برشلونة قبل الكلاسيكو خرج من تعادل مخيب مع تشيلسي في نص نهائي دوري الأبطال في الكامب نو بنتيجة 0-0، وكان هناك اعتقاد عند الصحف والمشجعين ان برشلونة هيريح نجومه قدام الريال عشان التعادل ساعتها كان بيكفيهم رقميا. وبعدها عندهم لقاء العودة مع تشيلسي بعد الكلاسيكو ب3 أيام في لندن. وفي ليلة الكلاسيكو في الطريق لملعب المباراة جوارديولا قال للاعيبته بالبلدي كده: انا مش عايز اي حاجه لمحض الصدفه، مش عايز كل اللي عملناه السنه دي يروح بسهوله، الليجا دي لينا وانا عايزها. الخطه كانت مفاجاه لاول مره، ميسي بيلعب راس حربة وهمي بين 2 دفاع ريال مدريد اللي هم ميتزيلدر وكانافارو، وجاجو وديارا في نص الملعب، قدامهم
تشافي وانيستا، وبقوه هذا الثلاثي قدر يوقف الرباعي بتاع ريال مدريد في حيره مش عارفين يعملوا ايه. كانافارو كان مهتز، ولو راح لمساعده ثنائي الارتكاز هيترك ميدزيلدر البطيء مع ميسي لوحده، ولو راقب ميسي هيلاقي ايتو وهنري من على الاجنحه. جوارديولا بخطته دي سبب صداع كبير لمدريد، وبالفعل انتهى الكلاسيكو بفوز كاسح لبرشلونه بنتيجه 6-2 في البرنابيو. بعد الفوز على ريال مدريد وضمان الليجا وضمان اول بطوله في الموسم، جت بقى معركه تشيلسي بعد تعادل الفريقين في الذهاب 0-0 على الكامب نو، والاياب هيتلعب في لندن في غياب رافائيل ماركيز للاصابه وغياب بيول للايقاف. واللاعبين عرفوا التشكيله قبل الماتش بساعات، لكن كانت الصدمه للجماهير والاعلام عند اعلان التشكيل: بيكيه وتوريه وسيدو كيتا في نص الملعب، انيستا وايتو وميسي في الهجوم.